أمس تقول نهاية البث ودي أشوف ردة فعل أخواني. أيوه. يوم سويت الشيلة. ايه. جبت التغريدات، نادر أخوك غرد في الهاشتاج. ايوه نادر. يا شين صوتك لي يا غنيت، يقول عز الله انك ما كذبت. عندك نور السلام سالم يقول ارحب. سالم يقول يا شين صوتك لي يا غنيت، لكن يا مزين افعالك. لكن يا مزين افعالك في الشعر والمرجله والصيت، عن سربك تغرد لحالك. يا سلام. أشهد انه ما كذب. الله يرحم والديك. أيوة. ووالديه الله يطول عمرك. كل خير. صح لسانك يا ابو ما مشي له زي ما قال. عز الله انا الابيات دي اعطتني معنوية. تستاهل والله كل خير يا حبيبي. طيب.